الرحمن الرحيم. إذا دائما مع تصحيح سلسلة تمارين درس المحاليل الإلكتروليتية والتركيز. وصلنا الآن لتمرين 5 من السلسلة المعطية ديالو كتقول: نقوم بمزج حجم V1 كيساوي 50 ملل من محلول مائي لنترات النحاس التالي. عندنا محلول نترات النحاس الثاني، هذا المحلول هو S1، ناخذ منه حجم V1 كيساوي لنا 50 ملل. تركيز هذا المحلول هذا هو C1 كيساوي لنا 0.25 مول لتر موان زان. دابا السؤال عند ومع حجم V2 كيساوي 100 ملل من محلول مائي كلورور الصوديوم. المحلول الثاني هو كلورور، محلول كلورور الصوديوم، هذا المحلول S2. إذا تركيز هذا المحلول هذا ناخذ منه حجم V2 كيساوي 100 ملل. تركيز هذا المحلول هذا C2 هو 0.10 مول لتر موان زان. أولا ولا السؤال اللي كاين في هذا التمرين هو احسب التراكيز المولية الفعلية للأيونات المتواجدة في الخليط. يعني حساب التراكيز المولية الفعلية المتواجدة في الخليط. إذا أول خطوة هي نحددو الأيونات اللي عندنا في هذا الخليط، وهذا باش غنحسبو لها التركيز. إذا محلول نترات النحاس الثاني. محلول نترات النحاس الثاني بان بان في أيونات النترات اللي هما NO3 موان، وأيونات النحاس الثاني اللي هما Cu2+. إذا الجسم الصلب اللي كتكون من هادو بجوج إذا هو Cu. هنا عندي شحنة سالبة واحدة إذا غتكون عندي وحدة هنا، جوج شحنة موجبة أنا كتبت تحت هادي NO3 غندير هنا 2. إذا محلول نترات النحاس الثاني كيجي المعادلة ديال التحضير ديالو الذوبان هي هادي NO3 2، الذوبان ديالو في الماء كيعطينا Cu2+ هاكا زائد جوج ديال NO3 موان NO3 موان حتى هي هاكا. هذا المحلول ديال نترات النحاس الثاني. إذا هنا محلول نترات النحاس الثاني هو هذا. محلول كلورور الصوديوم. محلول كلورور الصوديوم معروف بأنه هو Na+ زائد Cl موان. إذا الذوبان ديال NaCl كيعطينا هذا المحلول هذا. إذا محلول نترات النحاس الثاني هو هذا المحلول هذا. نقدرو نمسحو هذا لأن استعمال المحلول ماشي هذا هو الذوبان. إذا المحلول هو هذا اللي كينتج. إذا المحلول علاش كيحتوي على أيونات Cu2+، أيونات NO3، أيونات Na+ وأيونات Cl موان. إذا أيونات المتواجدة في الخليط هي Cl موان و Na+ و NO3 موان و Cu2+. هاد الأيونات هما اللي عندي في المحلول. وهنا اللي عندنا هنا مهم هو أن كل نوع من الأيونات كيجيني من محلول بوحدو. إذا ما كاينش هنا شي أيون جا من المحلولين بجوج، إذا العملية الآن سهلة نسبيا. والآن حساب التراكيز. التركيز ديال أي أيون، مثلا نبداو الأيون الأول هو Cu2+. التركيز ديال الأيونات Cu2+ في المحلول اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا كمية المادة لهاد الأيونات هادي على الحجم الكلي. الحجم الكلي هو V1 زائد V2. شحال كمية المادة ديال الأيونات Cu2+ اللي عندي في هذا الخليط على الحجم الخليط كامل. هذا هو التركيز ديالهم. هنا كنحسبو التركيز ديالهم فين؟ في الخليط ماشي في المحلول S1. إذا هنا قلنا فاش كنحسبو كمية المادة ديال شي أيون ولا ديال شي نوع كنشوفو كمية المادة نشوفو من المصدر منين جبناه. الأيونات Cu2+ منين جاتني من المحلول S1. إذا خصني نشوف التركيز ديال الأيونات Cu2+ في المحلول S1 ونضربو في الحجم اللي خديناه. إذا اللي يحدد N ديال Cu2+. إذا الأيونات N ديال Cu2+ باش غنساوي لها غنساوي التركيز ديال الايونات Cu2+ في المحلول الاول في المحلول S1 في الحجم مثلا هذا المحلول اللي هو
في واحد. وبما أن التركيز ديال الأيونات سي دو بلس في المحلول الأول خصنا نشوفو الصيغة ديال داك المحلول. إذا الصيغة المحلول الأول هي هادي سي دو بلس زائد جوج ان او 3. إذا هنا عندي الرقم واحد، إذا التركيز ديال الأيونات سي دو بلس غيكون كيساوي لي تركيز المحلول الأول اللي هو سي واحد. بما أن التركيز ديال الأيونات سي دو بلس في المحلول في اس واحد كيساوي لنا سي واحد، فإن ان ديال سي دو بلس غتساوي لنا سي واحد في واحد. إذا التركيز ديال الأيونات سي دو بلس في الخليط كامل شنو هي؟ هي كمية المادة ديالهم، إذا هي سي واحد في واحد على الحجم الكلي اللي هو في واحد زائد في اثنان. إذا هذا التطبيق العددي ديال الأيونات سي، نلقاو التركيز ديال الأيونات سي دو بلس هو إذا سي واحد هي 0.25 في واحد هي 50 10 ناقص 3. الحجم الكلي اللي هو 50 زائد 100 هي 150 من هذا هي 150 10 ناقص 3. نلقاو بأن التركيز ديال السي دو بلس هو 0.083 مول لتر موان زان. هذا التركيز ديال الأيونات سي دو بلس. بنفس الطريقة الآن غادي نحسبو التركيز ديال باقي الأيونات بنفس الطريقة فقط. غنحسبو باقي الأيونات، ناخدو الأيون الثاني اللي هو NO 3. إذا التركيز ديال الأيونات NO 3 موان في الخليط اش غيساوي لنا؟ غيساوي لنا كمية المادة ديال الأيونات هذه على الحجم الكلي فاش كتواجه يعني في واحد زائد في اثنان. فهاد الأيونات NO 3 موان قلنا بأنها جاتنا من مصدر واحد، جاتنا من المحلول اس واحد. إذا كمية المادة ديالها غتكون كتساوي لنا التركيز ديالها في ذاك المحلول، إذا التركيز NO 3 موان في المحلول اس واحد في الحجم اللي خدينا من ذاك المحلول اللي هو في واحد. هادشي نقسمو على في واحد زائد في اثنان. ومن خلال الصيغة ديال المحلول، إذا جينا الصيغة ديال المحلول التركيز ديال NO 3 موان اش غيساوي لنا؟ غيساوي لنا جوج مرات سي واحد، إذا مكتوب عليه جوج. إذا التركيز ديال NO 3 موان هو جوج مرات سي واحد، إذا غتساوي لنا جوج سي واحد في واحد على في واحد زائد في اثنان. إذا كتساوي لنا اثنان في سي واحد هي 0.25 في واحد هي 50 10 ناقص 3 في واحد زائد في اثنان هي 150 10 ناقص 3. نلقاو التركيز ديال NO 3 موان كيساوي لنا 0.17 مول لتر موان زان. نعم التركيز ديال الأيونات اللي جاتني من المحلول الثاني NA بلس. التركيز ديال الأيونات NA بلس اش غيساوي لنا؟ هو كمية المادة ديال الأيونات هذه على الحجم فاش كتواجه يعني في واحد زائد في اثنان الحجم الخليط. إذا هنا هاد الأيونات هذه جاتني من الخليط من المحلول اس اثنان. إذا نشوف التركيز ديال هذا المحلول وشحال ديال الحجم خدينا. إذا غنديرو هي التركيز ديالها NA بلس نسميه اثنان، التركيز NA بلس في المحلول اس اثنان مضروب في الحجم اللي خدينا من هذا المحلول اللي هو في اثنان، نكون على في واحد زائد في اثنان غتساوي لنا التركيز NA بلس في المحلول اس اثنان. غنمشيو للصيغة ديال المحلول وغنشوفوا الرقم اللي عندي هنا. التركيز NA بلس هنا بمعنى هذا الرقم واحد كيكون كيساوي التركيز المحلول اس اثنان هو سي جوج. إذا التركيز NA بلس كيساوي لنا سي جوج، وكذلك التركيز سي ال حتى هو غيساوي لنا سي جوج. علاش؟ لأن هنا الأرقام واحد. إذا هنا التركيز NA بلس قلنا هي سي جوج في جوج على في واحد زائد في اثنان. مسحنا إذا التركيز ديال NA بلس كيساوي لنا سي اثنان هي 0.10 في اثنان هي 110 أس ناقص 3 على 150 10 أس ناقص 3. كتساوي لنا هي 0.0 ولا هي 6.7 10 أس ناقص 2 مول لتر موان زان. نبقى الآن الأيون الأخير اللي هو السائل الموان بنفس الطريقة. التركيز ديال السائل الموان كيساوي كمية المادة ديال الأيون على الحجم ديال الخليط. من هذا الأيون هذا منين جاني من المحلول اس اثنان فقط. إذا غنمشي نشوف التركيز ديالو ذاك المحلول شحال كان، لأن هو التركيز ديال السائل الموان في المحلول اس اثنان مضروب في الحجم اللي خدنا مع هذا المحلول هو في اثنان على في واحد زائد في اثنان. كتساوي لنا
داخل التركيز السائل موا هو سي جوج في جوج على في واحد زائد في اثنان اللي كتساوي لنا 0.10 في 100 10 أس ناقص 3 على 150 10 أس ناقص 3 اللي كتساوي لنا التركيز السائل الماء كيساوي لنا 6.7 10 أس ناقص 2 مول لتر موازنة. إذا قلنا بصفة عامة التركيز ديال أي نوع هو كمية المادة ديال هذا النوع على الحجم اللي كيتولد فيه. كمية المادة ديال داك النوع كنشوفو المصدر منين جبناه، إلا كنا ضربنا واحد الكتلة كنحسبو كمية المادة بعلاقة الكتلة على الكتلة المولية، وإلا كان عندنا جبنا محلول كنشوفو التركيز ديال داك النوع في داك المحلول وشحال الحجم اللي خدينا من داك المحلول بالعلاقة بكمية المادة اللي شفناهم في الدرس السابق.